السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة خمت فيكم، تقول لكم نفرحكم هذا العيد بعد كما نقولوا بمناسبة عيد الاضحى. جبنا لكم un autre pack، ال pack هذا اللي راح يكون قمه، هذا حاجة جوده جوده بزاف. قبل ما نبداو لكم في le salon تاعنا XS اللي ولا بقوة بعقلية جديدة وبديكور جديد، toujours من صنع محلات اثاث الثقه، premier choix، كل حاجة في ال premier، تدي حاجة بال garantie. قبل ما نبداو راح نشكر كامل المتابعين الاوفياء تاعنا اللي راهم toujours يتبعوا فينا، راهم طايحين علينا بال abonné بال partage وبال j'aime. راح نقول لكم من هذا المنبر بارك الله فيكم، راكم toujours في محلات اثاث ثقه، نتهلاو فيكم. كي تجي تقول لي انا متابع وفي، صدقوني خوتي العزاز باللي راح نتهلا فيكم كما يقولوا حاجة في الشباب. واش راح نقول لكم للتذكير برك، الكمامة خوتي، الكمامة الكمامه، هذا من منبر من محلات من showroom تاع اثاث ثقه. راه المرض راه تفاشى كما نقول لك، عاود ولا بقوه. ان شاء الله ربي يبعد علينا البلا في هذا العشر الاواخر تاع ذو الحجه، وان شاء الله نتلاقاو كامل بصحة والصحة وكما يقول لك ونفرحوا كاع في هذا العيد. نبداو بالصالون تاعنا. قبل ما تبدا في الصالون تاعنا وري لي من عند من المصنوع البلاكه، بدا لي منها toujours من محلات اثاث ثقه، meuble de confiance، l'agrément واجدة وحاضره من محلات اثاث ثقه. le salon XS هذا اللي مخدوم 7 places، فيه 2 places وفيه 3 places وفيه 1 place 1 place، حاجة فخمة، حاجة في الخشين. الكادر تاعو ب D 30، tissu تاعو في الشباب، tissu تاعو دخل جديد اللي راهو داير succès كبير. toujours ال cadre تاعو كيما قلت لكم ب D 30، مخدوم كامل bien bien fini la finition. درنا لكم هنايا انسان باش يتكا، درنا لكم هنايا شو حاجة في الخشين كامل ب la ouate، كامل ب la ouate، حاجة اللي تفرحوا بها. وزدنا لكم هنايا jeté، jeté هذا كما كنتو تشوفوا فيه جهة تاع كما يقول لك جهة من هنايا couleur ومنها تحب ديروا كما يقول لك simple يبان كامل كيف كيف، تحب ديروا هنايا ديكور، هاوليك ديكور تاعو خدمناه la finition تاعو كامل، l'encadrement بال bois rouge première من الداخل، حاجة ثقيلة. le pied تاعو من تحت le pied كامل ب le hêtre، الصالون كامل مخدوم ب le hêtre. هاو 3 places تاعو فخم، 3 places تاعو كما يقول لك démontable، الصالون كامل démontable في ال une place في ال deux places ولا في 3 places. تحبي تنطواي مدام تنحيه وتقدري تفتحي حتى الوسمو تاعو تغسليه يتنحى. حاب يقول فيه هنايا هاوليك، شوف هاوليك مش تعرفوا باش مخدوم، ماشي بال ressort خاوتي، حاجة ب la mousse، فيه la garantie. دوك نقول لكم على la garantie ما تكسروش ريسانكم، من محلات اثاث ثقة كل حاجة تشريها من عندهم بال garantie. هاو ال deux places تاعو، ال deux places تاعو حاجة فخمة. بصح للتذكير باش نحطكم في الصورة، راني نوريكم في الصالون واني راح نبيع لكم الصالون وحده، mais le problème ماهوش problème في محلات اثاث ثقة، حاجة اللي تفرح. الصالون راه complet. نبدا لكم من هنايا، عندكم هنا table gigogne واحدة زوج ثلاثة كامل في ال hêtre، وعندكم table basse، خيروا table basse اللي عجبتكم. هاي لك طابله باربعة ولادها، تحبوا في ال rond بثلاثة ولادها، تحبوا في ال ovale، تحبوا في ال carré، تحبوا كيما يقول لك اللي تحبوها كاينه. وزدنا درنا لكم argenterie de coin، argenterie de coin هذه مخدومة كامل بال hêtre. واش راكم تشوفوا طابله ولا table gigogne ولا ال argenterie de coin كامل في ال hêtre. هذوما هذوك تشوف هذا ال pack السعر تاعو اللي راهو ب 16 مليون 800، ونوصلوه لكم لجميع الولايات. حاب يقول اتصل بينا حنا نجيبوا لكم صالون ب le pack تاعو، صحاب l'AADL رانا هنا social ولا كيما نقول لك CPA ولا اللي دات سكنه جديدة بالبركة عليه. وراه حنا جبنا لكم هذا le pack باش تفرحوا. مازال عندنا مفاجات من العيار الثقيل، تبعونا في هذه الايام، كثرونا من abonnés، ديروا لنا ال j'aime. 16 مليون 800 تدي صالون complet كيما راكم تشوفوا فيه، واتصلوا بينا على الارقام، الارقام كامل راهم تحت الشاشة هنايا، راح تشوفوا كل حاجة في وقتها وتوصل عندكم في وقتها. وما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. سلام.